بسم الله الرحمن الرحيم. أجازني أبو معاذ محمد حنيف عفى الله عنه وعن أساتذه ووالديه وذريته وعنا وعن جميع المسلمين والمسلمات أن أروي عنه الجامع الصحيح المسند المختصر من أمور رسول الله صلى الله عليه وسلم وسننه وأيامه للإمام أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة البخاري رحمه الله تعالى، المولود سنة 194 من الهجرة، المتوفى سنة 256 من الهجرة، وهو يرويه إجازة وقراءة عن الشيخ علم من أعلام السنة الملقب بأبي الموحدين الشيخ أبي عمر عبد العزيز النورستاني حفظه الله تعالى وعافاه ومتعنا الله بطول حياته وصحته وعافيته، وهو يروي عن الشيخ الأجل الحافظ عبد الحكيم بن عبد الجليل وعن الشيخ محمد يونس الدهلوي والشيخ عبد القهار الدهلوي والشيخ أبي محمد عبد الواحد الدهلوي، وحصلت لهم القراءة والإجازة عن الشيخين الهمامين الحافظ عبد الستار الملتاني والشيخ عبد الجليل البلوشي، وحصلت لهما القراءة والإجازة عن مسند الوقت الحافظ المجدد محمد عبد الوهاب الملتاني نزيل الدهلي، وهو يروي قراءة وإجازة عن محدث الكبير مرجع الخلائق شيخ الكل في الكل السيد محمد نذير حسين المحدث الدهلوي عن الشيخ محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ السيد عبد العزيز المحدث الدهلوي عن الشيخ السيد أحمد بن عبد الرحيم المعروف بولي الله الدهلوي قال أخبرنا أبو طاهر محمد بن إبراهيم القردي عن والده الشيخ إبراهيم بن حسن القردي عن الشيخ أحمد بن محمد القشاشي قال أخبرنا أحمد بن عبد القدوس أبو المواهب الشنابي عن الشمس الدين محمد بن أحمد الرملي قال أخبرنا الزين زكريا بن محمد الأنصاري عن الحافظ بن حجر الأسقلاني عن إبراهيم بن أحمد التنوخي قال أخبرنا أبو العباس أحمد بن أبي طالب الحجار عن السراج بن المبارك الزبيدي سماعا منه عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى السجزي الحربي سماعا منه عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن محمد بن المظفر الداودي سماعا منه عن أبي محمد عبد الله بن أحمد بن حمويه الحموي السرخسي أبي عبد الله عن أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن مؤلفه الإمام محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله الباري سماعا منه. باب كيف كان بدء الوحي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقول الله عز وجل إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. قال البخاري حدثنا الحميدي قال حدثنا سفيان قال حدثنا يحيى بن سعيد الأنصاري قال أخبرني محمد بن إبراهيم التيمي أنه سمع علقمة بن وقاص الليثي يقول سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على المنبر يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى ومن كان هجرته إلى الدنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. باب قول الله تعالى ونزل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد،
قد أجزتكم فيما قرأتم علي خاصة، وفيما يجوز أن أروي عن مشايخي الكرام رحمهم الله تعالى عليهم أجمعين عامة. وبارك الله فيكم وبارك عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.